أدوات الشاشة السينمائية. أهلا وسهلا فيكم، معاكم حسن يوسف، مصور فيديو ومهتم بتقنية صناعة الأفلام. ليش نستخدم مصطلح الشاشة السينمائية؟ لأن في مجال صناعة الأفلام في عدة معايير وأساسيات نستخدمها للتعامل مع إشارة الصورة، سواء اللي نشاهدها أو اللي نبثها، لتحديد عدة أشياء، منها معرفة الإكسبوجر حق الصورة، البرايتنس، تحديد النطاق اللوني، معايرة الألوان، ضبط الوايت بالانس. كل هذه أشياء راح نستخدم فيها عدة أدوات تسهل علينا هذه العملية، لأن عين الإنسان مش accurate، يعني مش بالضبط راح تعطينا شيء دقيق سواء في الألوان أو في الإضاءة ولا الشاشات المدمجة في الكاميرا. فإحنا نتعامل أساسا مع إشارة، هذه السيجنال نبغى نحللها ونفهمها بشكل بسيط جدا من خلال تقريبا 5 أو 6 أدوات راح أتكلم عنها في هذه الحلقة. بالطبع معايير الشاشات السينمائية أو هذه الستاندر نستخدمها قبل التصوير ووقت التصوير وما بعد التصوير. يعني هذه الحلقة راح تستفيد منها سواء كنت مصور أو أنت تشتغل في مرحلة البوست برودكشن أو مرحلة المونتاج. فخليك معانا سواء كنت صانع أفلام أو طالب مستجد في هذا المجال زي طبعا. راح ندخل في بعض التفاصيل التقنية، ما راح ندخل بعمق قد ما احنا نعرف عن هذه الأدوات، وإن شاء الله في الأيام القادمة راح نتوسع في هذا المجال. الأدوات اللي راح نتكلم عنها موجودة في هذه الشاشة، هذه شاشة الشينوبي أتموس شينوبي. طبعا الآن في كثير من الشاشات في السوق تحتوي على هذه الأدوات، ولكن يعتمد من شاشة إلى شاشة هي دقة قراءة الشاشة لنفس الإشارة. طبعا في شاشات كثير تحتوي على هذه الأدوات الآن في السوق بأسعار متفاوتة، ولكن أنا أحب هذه الشاشة لأن سطوعها مرة ممتاز، مواصفاتها التقنية 4K 10 bit HDR، النت حقها 1000 نت أو السطوع، البرايتنس، وفي الأخير وأهم شيء إنها كلر كالبريتد. الأدوات اللي راح أتكلم عنها موجودة في هذه الشاشة. أداة الويب، إذا أنت جاي من خلفية فوتوغرافية بالتأكيد تعاملت معاها سواء في الفوتوشوب أو أحد برامج الإديت. أداة الويب فورم بكل بساطة تتعامل مع إشارة الضوء أو تقرأ لنا إشارة الضوء من اليمين إلى اليسار، من اليمين اللي هو البرايتنس إلى اليسار اللي هي الداركنس. فراح نشوف تجربة بسيطة الآن معكم. الآن زي ما نشوف الويب فورم لأنه يعطينا قراءة من اليمين إلى اليسار لكامل المشهد، فنشوف الأجسام اللي موجودة في المشهد يعطينا تشكيل قوة الإشارة لها في البرايتنس أو في اللوميننس. الآن لو رفعنا الإضاءة وخفضناها راح نشوف عندنا مقاييس من 0 إلى 100. الآن وصلنا إلى 0 معناته عندنا كليبد أو داركنس، ما في إشارة. الآن راح أرفع ونشوف أقصى حد لقوة الإشارة والرقم 100. فوق 100 راح نشوفها أوفر إكسبوجر. الآن أنا وزنتها في النص، زي ما نشوف أن الإشارة أو قوة البرايتنس في الإضاءة مرة ممتازة. لو عرضت أحد الأجسام راح نشوف تحرك الإشارة لأنه يعطينا قراءة من اليمين إلى اليسار. راح نشوف قوة الإشارة للجسم أو الأجسام اللي موجودة في الصورة. الآن راح أحرك يدي ونشوف من يمين إلى اليسار كيف تتغير الإشارة على الأجسام. الفيكتورسكوب هي أداة أكثر تخصص من الويب فورم، ونستخدمها لعدة أشياء، منها ضبط الوايت بالانس ومعرفة وين يتجه تشبع ألوان الصورة. فزي ما نشوف أغلب الشاشات أو أغلب برامج المونتاج تطلع لنا هذه الأداة زي ما نشوف الآن على الشاشة مع مربعات صغيرة للبرايمري كلر.
طبعا عشان نفهمها بشكل مفصل وبشكل أسهل لازم نرجع لأداة الكلر ويل. زي ما نشوف الآن على الشاشة، الكلر ويل بكل بساطة يستخدم كرفرنس للفيكتور سكوب. فلما نفهم الكلر ويل أو يكون عندنا صورة أو تصور عن هذه الأداة راح نفهم الفيكتور سكوب بشكل بسيط وسهل جدا. الإشارة اللي نشوفها في الفيكتور سكوب راح تبين لنا وين يتجه تشبع ألوان الصورة، ونقدر نستخدم هذه الأداة طبعا في ضبط الوايت بالانس. وراح نشوف الآن مثال بسيط. نشوف الآن أن المشهد خالي تماما، نشوف في نقطة في المنتصف بالضبط، وهذه تبين لنا أن الوايت بالانس مضبوط 100%. الآن راح أضيف مجسم راح يكون لنا داعم للأجزاء الصغيرة اللي هنضيفها. فنشوف شوي اللون الأحمر فيه تشبع، ولو نلاحظ مجسم الإطار حقه متشبع باللون الأحمر. الآن نضيف اللون الأصفر ونشوف الإشارة والألوان وين اتجهت، وهذا يدلنا على قوة التشبع ووين تشبع ألوان الصورة يتجه. الآن اللون الأزرق، ونشوف الآن وين يتجه أو تتجه الإشارة، نشوف اللون الأحمر. وفي الأخير راح نضيف اللون الأخضر، وراح نقارن مع الكلر ويل بحيث توضح الفكرة وتتبسط بشكل أفضل. الأداة الثالثة الRGB برادة. ذي الأداة نستخدمها لقياس اللوميننس أو البرايتنس أو السطوع للثلاث الألوان الأساسية، الريد والجرين والبلو. من خلالها نقدر نضبط الوايت بالانس، ومن خلالها نقدر نعرف أي أحد هذه الألوان في أوفر اكسبوز أو أندر اكسبوز. وراح نستعرض الآن على الشاشة مثال بسيط لطريقة الاستخدام وضبط الوايت بالانس عن طريق هذه الأداة. أداة الRGB برادة، وزي ما نشوف الآن الشاشة تستعرض لنا الإشارة للثلاث ألوان الأزرق والأخضر والأحمر، وهي إشارة لللوميننس أو السطوع. زي ما نشوف أن الإشارة متوازنة تقريبا، كذلك الوايت بالانس مضبوط. فلما نعرض المشهد لأحد الألوان، الآن عرضنا اللون الأزرق، نشوف اللوميننس للون الأزرق أعلى من اللوميننس للألوان الأخرى، وكذلك اختل عندنا الوايت بالانس. هذه الأداة راح تساعدنا في وزن ألوان المشهد، السطوع طبعا للألوان، وكذلك معرفة أي الألوان في كليبينج سواء في الأوفر اكسبوجر أو أندر اكسبوجر. الأداة الرابعة الفولس كلر. بالنسبة لي أهم أداة، من تعلمت عليها وفرت علي وقت كثير. أحب أشرحها وأعلم الشباب عليها لأنها تغنيك عن بعض الأدوات المكلفة نوعا ما زي اللايت ميتر. الفولس كلر على عكس الويف فورم يقيس لنا الإضاءة أو إشارة الصورة من اليمين إلى اليسار كأنتاير سين أو كامل الصورة. الفولس كلر يستخدم الألوان للدلالة على قوة الإشارة، وزي ما نشوف الآن في الشاشة هذه الألوان راح تبين لنا قوة الإشارة. ففي الفولس كلر لازم نفهم الألوان شنو دلالات، فكل لون يرمز إلى قوة إشارة معينة. معناته إن كل كاميرا لها تشارت معين أو لها مقاييس خاصة فيها. البلاك ماجيك لها مقاييسها، الريد لها مقاييسها، الأري لها مقاييسها. ما راح أشرح بشكل عميق فيها، إن شاء الله نتكلم عنها بشكل مفصل. طبعا أنا عندي البلاك ماجيك ومدمج فيه هذه الميزة اللي هي الفولس كلر، استفدت منه كثير، وفرت علي وقت وجهد لما فهمت هذه الأداة. الآن راح نشوف مثال بسيط على الاستخدام. زي ما نشوف الآن عندنا في الصورة تقريبا دارك، ما في معالم في الصورة. كذلك الشاشة تعطينا اللون الأزرق الفولس كلر، وقد ما نرفع في الإضاءة راح يتغير عندنا اللون. نتجه من اللون الأزرق الغامق اللي يساوي 0% من قوة الإشارة إلى الآن الرمادي الغامق اللي يساوي 30% من قوة الإشارة، والرمادي الفاتح اللي يساوي 50% من قوة الإشارة. وكذلك نتدرج إلى أن نصل إلى اللون الأحمر اللي يساوي 100 إلى 110% من قوة الإشارة، أو من 100 إلى 110 IRE اللي تساوي
كليبنج، اوفر اكسبوجر، ما نقدر نشوف معالم الصورة. زي ما نشوف ان هذه الالوان راح تكون موجودة على شكل اجزاء، يعني راح يعطينا قراءة دقيقة لكل جزء منفصل في الصورة، وذا شيء جدا مفيد ويساعدك في التحكم في قوة الإضاءة وقت التصوير ومعرفة أي أجزاء الصورة وضعها تمام وأي أجزائها أوفر اكسبوجر أو أندر اكسبوجر. الأداة الخامسة الفوكس بيكينج، أغلبكم استخدامها، موجودة في تقريبا في أغلب الكاميرات، سهلة الاستخدام. الأداة ذي بكل بساطة تساعدنا على ضبط الفوكس، تستخدم الألوان لتحديد أجزاء الصورة أو أجزاء الجسم اللي يكون إن فوكس. راح استعرض الآن على الشاشة طريقة الاستخدام ومثال بسيط. زي ما نشوف الآن أداة الفوكس بيكينج، ذي الأداة راح تعطينا تحديد للأجسام اللي تكون إن فوكس. وأنا الآن مختار اللون الأحمر. شوف العدسة في المقدمة إن فوكس والباقي أوت أوف فوكس، خارج التركيز. بس أعمل راك فوكس راح يتغير عندي الفوكس على الأجسام، فراح يتغير عندي التحديد أو راح يعطيني وين متجه فوكس الصورة. وذي الأداة مفيدة جدا لصناع الأفلام لأنهم بالغالب يستخدمون عدسات مانيوال فوكس. في الأخير أتمنى أن المحتوى عجبكم. لا تنسون أن تشاركوني بتعليقاتكم وآرائكم. إذا عجبتكم الحلقة لا تنسى اللايك والسبسكرايب. طبعا ونستغني عن الدعم والنشر. شكرا لك.